السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه. خوتي العزاز، جبتكم الجديد، واحد المنزل عاجل كيتباع. كنحطو يعني هاد الدار هادي جديده، عمري ما حطيتها. كاينه في برانس القديمه، فيها 100 المتر، فيها 100 متر في الطبقة الاولى، عطية 105، فيها deux façades، فيها جوج الواجهات كما كتشوفوا معنا. عندها كراج دخل الطوموبيله داخله الكراج، فيها سفلي وكراج وطبقه ونص retrait في السطح، مساحة 100 متر، deux façades، طرقان ديال 5 ود 6، طرقان ديال 6 ود 5، في البرانس القديمه، في موطع مزيون. الدار جديدة مصلوحه مفينيه، الدار جديدة خوتي، عاد حطيتها، كنحطها لكم اليوم. بالنسبة للثمن ديالها 120، ثمن همزه، ثمن 120 ديال المليون، 120 مع المفاهمه، فيها شي بركة المفاهمه. كاينه في البرانس القديمه، مساحة 100 متر، مساحة كبيره، فيها كراج دخل طوموبيله وسفليه مصلوحه كاملة والطبقة deux façades و retrait في السطح. المهم الثمن ديالها 120. اللي بغى شي معلومات اكثر يتصل ب 105، نخليكم النمرة ديالو تواصلوا معاه، سي محمد الوسيط العقاري ديالنا. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامه.